لا تقوصوهم على رؤوسهم. شو عم بيصير؟ سيادة المدير عم يهاجمونا. اطلع لبرا. مو بس انتو كمان بدكن ياني، كل مخابرات المنطقة بدهم ياني، بيحبوني. فكني وانا بحلل لك اياها. خراس بلا حكي. ميماتي لما حندخل لجوا بتعملوا متراس على الباب، واذا بيجي الجيش ما بتدخلوه. ماشي معلم. معلم رح نضل هون كتير؟ انا باخذ لك اذن من سلوى، لا تشغل بالك. سيدي تعرضنا لهجوم. مراد على مدار سيدي. لا تشغل بالك سيدي، حاصرنا المحل بسرعة، مستحيل انهم يطلعوا من هون. معلم اجوا رجال كتير، شو نعمل؟ قلت لي شو نعمل؟ ما رح ندخلهم. أكثر شيء بكرهه بالحياة هو إني قاتل عن كذب. قال لا تقوص براسهم، بدك تقوص على رجليهم وما بعرف ليش. معلم ليش ما في حدا هون؟ منفوت وبنعرف يا عبد الحي. سلموا حالكم والا كارا بيموت. إذا كارا بيموت أنت بتموت. ليش أنت من إمتى بتقتل موظف بالدولة؟ قتلت خونة كتير، ما رح تكون أول واحد، لا تخاف. ارمي سلاحك ولا رح أوصل. أي. أهلا وسهلا مراد علمدار. كنت رح أزعل كتير منك لأنك لهلأ ما جيت لزيارتي. ها هاي ليكني جيت. منيح، بما انك اجيت بنصير بنقعد هون انا وياك سوا. شلون ما كان ما في طلعة من هون، الباب محاصر. انا ما بدخل على محل ما بقدر اطلع منه. يسلموا ايديك. عبد الحي ما راح يروح؟ لا ما له محل. ليش؟ يلا. يلا مراد علمدار. قديش سرعة المروحية؟ شو بعرفني قديش سرعتها؟ يا ابني على هالأساس رح نسلم. يكون المعلم لسه بده شوي، ما هيك؟ صرنا الهليكوبتر طايرة من فترة. هلا وقت الست المدعية. وقفوا، لا حدا يقوص. ها اجى المسؤول تبعهم. يلا قوم سلم حالك. انت ما بدك تسلم حالك؟ لا تقوصوا، سلموا حالكم. ارمي سلاحك وروح. قل لهم المعلم ميماتي جاي. نحن بنستسلم، لا تقوصوا. يا اهبل، انا هيك قلت لك تعمل؟ رح نستسلم، لا تقوصوا. ولا حركة. شبانة، تليفون، المدعية عم تتصل. انتو شو مفكرين حالكم عم تعملوا؟ ولا شيء، عم ننظف الجهاز تبعك من الخونة. عبد الحي باقي فوق، بس يجي لازم تسلمه وثيقة شكر باسمكم. هيا خونة، انت عن شو عم تحكي؟ حضرتك يا ترى كان معك خبر انه رجالك الشجعان خطفوا كارا؟ قبل شوي عرفت. لو حاكين معي من الاول ما كان وصلنا لهون. هذا الحكي لازم تقوله لعلمدار. علي، روح جيب عبد الحي وتعال. الكل ينزل سلاحه. نزل.